السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير على خير. نتوما كتشوفوا لا فيديو ديال اليوم. المهم في اطار استعدادات الامتحان الجهوي وفي اطار السلسله اللي درت لكم ديال اجي المراجع الجهوي، اليوم جبت لكم اون فيديو غنتكلموا فيها على ليكزامان ريجيونال وكيفاش كيتحط الامتحان الجهوي وكيفاش نحاولوا نتعاملوا مع الورقه. المهم كيف ما كنعرفوا جميع ان ليكزامان ريجيونال كينقسم لجوج ديال الاقسام. القسم الاول هو ليتود دو تكست، والقسم الثاني هو لا برودكسيون اكريت. اليوم ما غنتكلموش على البرودكسيون اكريت، غادي نشوفوا ليتود دو تكست دابور، و البرودكسيون اكريت غنخليوها اون اوتر فيديو. برودكسيون اكريت و ليتود دو تكست. ما كنعرفوا كاملين ان ليتود دو تكست كتكون عليه 10 ديال النقاط، ولا برودكسيون اكريت هي كتكون عليها 10 ديال النقاط. دابا غادي نشوفوا لا ليتود دو تكست ونحاولوا ما امكن نحصلوا على لو ماكسيموم ديال النقاط في هاد ليتود دو تكست. نحاولوا ما نضيعوا حتى شي نقطه الا بغى الله. المهم ليتود دو تكست اول حاجه كتكون فيه كيكونوا فيه 3 بارتي. لا بارتي الاولى من مور لو تكست بيان سور تكون لو تكست الفوق على حسب لوغ اللي حطوا لكم، واش اونتيغون واش لا بوطا ميرفي او لو ديرني جور دان كونداني. حنا غنتكلموا جينيرالمون ومن بعد نوتر فيديو غادي نسبيسيفي لكم شاك اوفر بوحديتها. المهم ليتود دو تكست في الاول كيف قلت لكم كيكون النص وكيكون الاسئله اللي تحت منه اللي كيتعلقوا. نصهم كيتعلق بلو تكست والنص الاخر كيتعلق بلي لي زيتود دو لونغ اللي قريتو في القسم، يعني الدروس اللغويه مثلا بحال لا فوكاليزاسيون راه ديجا حطيت لكم لا فيديو ديالها، بحال لي شون ليكسيكو، بحال لي روجيستر ليتيرير، بحال لي نيفو دو لونغ، بحال لي فيغور دو ستيل. المهم كيتقسم على 3 ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى هي اللي كنتكلموا فيها على لا فيش دو ليكتور ديال التكست اللي تحت لينا، ولا فيش دو ليكتور حتى هي مور هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحط لكم اون فيديو خاصه بكل اوفر لا فيش دو ليكتور دو شاك اوفر. المهم قلنا كيكونوا 3 بارتي. لا بارتي الاولى كتكون فيها لا فيش دو ليكتور. لا فيش دو ليكتور وكتكون لا سيتوياسيون دو باساج. هاد لا بارتي الاولى كيكون عندك جوج النقط، خاصك تجيب دوك جوج النقط باش من مكان ما خاصك تضيع حتى نقطه، بحيث ان لا فيش دو ليكتور كيكونوا فيها 4 ديال الاسئله، يا اما سو فورم دان طابلو يا اما سو فورم دي ا بي سي دي. هما كيقولوا لكم رونبلير لو طابلو سويفون، يعني كيعطيوكم تجبدوا لوتور، لو تيتر دو لوغر، لا دات دو باريسيون، لو جونغ ديال لو تكست. المهم كيعطيوكم 4 ديال الاسئله كل مره وكيختلفوا هذوك الاسئله. المهم لا فيديو اللي غندير لكم من مورا هذه ضروري تشوفوها، غادي نحط لكم كاع الاسئله اللي ممكن يتعلقوا بهاد لا كيستيون هذه، ودوطخ كيستيون يقدروا ينفعوكم في الاسئله الاخرى اللي جايين من مورا. المهم ما فيش دو ليكتور ولا سيتوياسيون دو باساج كيقول لك سيتوي لنا لو باساج، كيكون عليهم جوج ديال النقاط. هاد لي دو بوين خاصكم تجيبوهم باش من مكان. المهم انا دابا غنعطيكم غير لا ميثود كيفاش كيتحط الامتحان، ولي ريبونس غادي نشوفهم في نوتر فيديو. لا بارتي الثانيه كتكون ديال لاناليز. هاد لا بارتي هادي كيكون عليها النقط، لا ماجوريتي ديال النقط، يعني كيكون عليها اكبر عدد ديال النقط اللي هو 6 بوين. هاد لاناليز هذا تيتقسم لجوج ديال الاقسام. تيكون
فيه لا كومبريهنسيون وتكون فيه لا لونغ. لا كومبريهنسيون عندها علاقه بالتكست اللي عندكم الفوق، يعني اسئله كتجبدوا شي يسولكم شي سؤال تيقول لكم مثلا غولوفي دون لو تكست كيفاش فين مشى سيدي محمد او لا اشنو دارت اونتيغون ولا بحال هكا، وكتجبدوه من لو تكست، يعني عنده علاقه غير بلو تكست. لو تكست خاصو يتقرا. ولا كيستيون الثانيه كتعلق بلا لونغ، الاولى كتعلق بلا كومبريهنسيون ولا كيستيون الثانيه كتعلق بلا لونغ. لا لونغ بحال كي قلت لكم لو فيغور دو ستيل، لا فوكاليزاسيون، لي شون ليكسيكو، كاع هذوك الدروس اللي شفتو في القسم. ولا فاز او بيان لا بارتي الثالثه، troisième بارتي، هي اللي كتكون فيها لا رياكسيون ديالك، كتكون فيها une question ou bien deux questions maximum على le point de vue personnel ديالك، تكون خاصه لا رياكسيون كيكون لها حتى هي 2 بوين، وتكون خاصه البوين دو في. الوغ هذه هي النص ديال الامتحان اللي عليه 10 ديال النقاط. والنص الاخر ديال لا برودكسيون اكريت كي قلت لكم غنخليه في نوتر فيديو. كي قلت لكم ان لا بارتي الاولى كتكون خاصه بلا فيش دو ليكتور، خاصنا نحاول ما امكن ان ديك لا فيش دو ليكتور نحفظوها نهردوها ناكلوها نشربوها، ما نخليوش ديك النقطه تضيع، حيت تيكون عندكم 0.25 على كل جواب كتجاوبوا متعلق بلا فيش دو ليكتور. الا كان طابلو فيه 4 الخانات يعني عندكم 0.25 في الخانه الاولى و 0.25 في الخانه الثانيه اللي هي نص نقطه، و 0.25 في الخانه الثالثه والرابعه اللي هي نص نقطه اخرى، يعني عندكم نقطه واحده في لافيش دو ليكتور. والنقطه الثانيه كتخصص بلا سيتوياسيون دو باساج، غندير لكم ان فيديو خاصه كومون سيتويي ان باساج. لا بارتي الثانيه كي قلت لكم ديال لاناليز كتكون فيها الكومبريهنسيون، فيها 6 ديال النقط. النص ديال هاد 6 النقط تيكون متعلق بلا كومبريهنسيون، 3 النقط، و3 النقط الاخرين تتعلقوا بلا لونغ. لا لونغ خاصكم تكونوا ضابطين الدروس ديال لا لونغ. راني مخليه لكم لي كور ديال لا لونغ تقريبا كاملين، باقي ليا غير شي حاجه بسيطه غادي حتى نحاول نحطها. راه كاين لي شون ليكسيكو، لي نيفو د لونغ، لي ريجستر بيان لي توناليتي، و اش اخر لي فوق لا فوكاليزاسيون زيرو انترن و اكسترن. هاد لي فيديو بربعه خصكم ضروري تشوفوهم وتفرجوا فيهم وتضبطوهم مزيان. الا ما كنتوش فاهمين شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير، راه غادي نحاول ما امكن نجاوبكم. و لا بارتي الثالثه ديال لا رياكسيون اللي كيسولوكم تعطوكم اون كيسيون بيان دو كيسيون تيقولوا لكم شنو الراي ديالكم الخاص في هاد الظاهره ولا في هاد الحاجه ولا في هاد في اون كيسيون بريسيز، وكتجاوبوا عليها بجوج ديال السطور لا اكثر. ما تكثروش، مابقاش تكتبوا من ريداكسيون كبيره، شي حاجه بسيطه. واحترموا لي فوت دورتوغراف بيان سور، راه هما اللي كيضيعوا لي نوط بزاف، حيت تقدروا تكونوا فاهمين وعارفين وكاتبين لا ريبونس هي هذيك، ولكن اون فوت دورتوغراف راه تقدر تدير لكم النص ديال النقطه. الكتابه ديال لي زوفر، العناوين ديال لي زوفر تكتبوهم بحرف كبير، بحال مثلا اونتيغون تكتبوها ب لا بواط ميرفي بواط بحال هكا، وميرفي حتى هي ام كبيره، وميرفي فيها او اس على فا. يعني لي ديتاي ديال لي ديتاي خاصكم تردوا لهم البال، حيت راه حتى التصحيح تعتمد حتى على لي فوت دورتوغراف. المهم هذا ما كان بالنسبه لهذا، بالنسبه للفيديو ديال اليوم. حاولت غير نعطيكم اون ايدي على الامتحان كيفاش تيكون والتنقيط كيفاش تيكون. الفيديو الجايين مهمين بزاف، خاصكم ضروري تردوا البال وتفرجوا فيهم، تابوناو الا كنتم مازال جداد، وفعلوا داك الجرس اللي تيكون تحت الزر ديال ابوني، باش اون فوا نحط اون فيديو تبان لكم وتدخلوا تفرجوا فيها. تهلاو في راسكم حتى اون اوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.